كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى تكونوا بصحه جيده وتكونوا بخير وعلى خير وتكونوا فرحانين، حيت ديما كنقول لكم في لي فيديوهات ديالي وكنلقاكم هاد لي فيديو باحسن حال وباحسن احوال ان شاء الله. اليوم جيت نصايب معكم تزيين ديال الكؤوس ديال الشوك اللي كنستعملو ونشرح لكم ان شاء الله. مهم بغيت قبل ما ندخلوا نتعرفوا على المواد اللي غنخدم بهم. بغيت نشكر الناس اللي التحقوا بقناتي، كنشكركم بزاف الا خداكم وشكرا على الدعم ديالكم. بالنسبه للبنات والولاد، يعني راه ماشي على البنات، كيدخلوا عندي حتى الولاد شجعوني بصراحه، شكرا لكم بزاف الا خداكم. وكنقول لكم يعني القناه ديالي، يعني حيت نتوما اللي كتطلعوا لاشير. مهم شكرا لكم، شكرا على الدعم ديالكم وشكرا بزاف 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 بزاف. وكنشكر حتى البنات اللي تعرفت عليهم، كنشكركم بزاف. المهم هما يعرفوا راسهم ملي يشوفوا هاد لي فيديو، راه يعرفوا راسهم شكون هما. شكرا لكم بزاف وشكرا على الدعم ديالكم. يعني هما راه عارفين علاش كندوي، هما راه عارفين علاش. دابا غندوزو على بركه الله نوريكم المواد اللي غنخدم بهم. يعني مواد بساط، يعني ما كتكلفش شي حاجه كثيره، يعني حاجات بساط. المهم نوريكم، المهم نبدا نوريكم حتى الكيسان اللي قلت لكم انا بانهم هما قدام، يعني لقيتهم انا في البيترينا في دارنا، وملي شفتهم قلت علاش لا نجبدهم وندير بهم شي ديكور هكا ديال الشومه. المهم جاتني انا هاد الفكره هادي. المهم راه نتوما الا شفتوا هاد الكؤوس هادو راه تعرفوهم علاش كندوي، يعني قدامي. المهم بقاو هكايا، قلت علاش لا نستعملهم. كاينين البنات هادو ديال اللماع ديال كيتباع عند دروكري، كيكون عند دروكري، كيتباعوا بالعبار، يعني شحال ما بغيتي كيعبر لك فيها، وفيها جميع الالوان. ومهم هذا في اللون، عندي هذا في الزرق نتوما كتشوفوا، يعني العبار اللي بغيتو. انا خديت 4 دراهم في كل لون، في كل لون خديت 4 دراهم، وكتعبروا كديروهم في الطويصه بحال هكا. وعندي هذا في الابيض ها هو، وعندي هذا في الخضر. المهم انا نوريكم على الالوان. وعندي هذا فيه جميع الالوان، يعني فيه الحمار ما عنديش انا هنايا، ما كانش عنده. وخديت هذا فيه الالوان بزاف، هانتوما شفتي فيه جميع الالوان. وعندي هذا في الذهبي، هانتوما شفتوا معايا. وعندي هاد الشجيرات هادو غنزين بيهم، المهم هانتوما تشوفوا معايا. عندي هاد السلتات هادوما، عندي في الكحل وفي الاحمر. وعندي هاد الكولا ديال الخشب. المهم البنات راه ما كنديرش الاشهار، المهم انا بغيت نوريكم الكولا ديال الخشب هانتوما. وعندي هاد الساقه اللي كيلصقوا به الحجيرات هادو اللي كيلصقوا به، بطبيعه الحال الشيته اللي غنستعملوا بها. وعندي هذا بيستولي اللي نلصق به حتى هويا. المهم هادو هما المواد اللي غنستعمل ان شاء الله. ندوزو على بركه الله باش نوريكم الطريقه. المهم فرشت هنايا الميكاب باش ما نوسخوش. المهم كنجيبو الكولا، نجيبو الشيته تاعو ونديرو الكولا، نديرو بهاد الطريقه الشيء تاعنا باش نوريكم. هما البنات ملي دابا كتشوفوه هكا ابيض، ولكن ملي كيبز كيولي شفاف. المهم هانتوما تشوفوا معايا ملي يبس.
نجيبو كارت باش نعرفوا بانه اللي كيطيح لنا دوك الزوائد ما يضيعناش، يعني لا يتبت، يعني الا شاط عاد نديروه هنايا. المهم انا اخترت هذا اللون هذا. ملي يبسوا الكيسان بهاد البريو هانتوما شفتوا البنات، يعني خصنا نثبتوهم بالكره ديال الخشب، يعني هكا راه بقى يطيح لنا. دابا خصنا نحيد نديروا الكره باش يتثبت لنا. المهم غنخفوا بشي شويه ديال الماء باش ما يجيش، حيت كما كتعرفوا بان الكولا يعني شويه ثقيله. المهم ندير واحد شويه هكايا في واحد طويصه. هيا ملي هانتوما كيفاش خففناها باش نديروها ما تجيش ثقيله بزاف، نخففوها شي شويه. المهم ندير هكا ونبدا ندير الكولا من الفوق، يعني عاد باش يتثبت لنا ديك يتثبت لنا. باش البريو ما يبقاش يطيح. تاكدوا بان راه درنا له الكولا من الفوق، يعني نديرو يعني بلايص كاملين، يعني ما نخليو حتى شي بلاصه ما نديرولهاش الكولا. نستمر بهذه الطريقه حتى نكمل الكيسان ديالي ونتلاقاو ان شاء الله. الكولا دابا نخليهم حتى يبسوا على خاطرهم، وعاد ديك الساعات نوريكم كيفاش غنزينوهم. يعني التزيين كيبقى اختياري. بالنسبه كما لاحظتوا معايا، يعني ما درتش اللون ابيض واللون اخضر، يعني قلت يكفي هاد الالوان. ومره اخرى ان شاء الله هنوريكم كيفاش
نزينو بشي فكره اخرى وبشي طريقه اخرى ان شاء الله نوريها لكم. المهم دابا نخليهم حتى يبسوا، ديك الساعه نتلاقاو ان شاء الله في التسيير. البنات، بغيت نشارك معكم واحد ديكور كنت صايبتها من قبل وما كنتش كملتها. بغيت نكملها معكم دابايا. عندي لها الصباغه يعني الاسود الاكحل. عندي لها كوش الثانيه، يعني ديجا درت صباغه كحله يعني الاسود ديرتها، ودابا خصني نعاودها باش تعطيني اللون. المهم الصباغه عندي لها هذه ديال سميتو ديال الطوموبيلات، راه كيتباع عند دروكري، يعني الثمن ديالها كدير 12 درهم، يعني فيها جميع الالوان. المهم هادو صايبتهم بديك الثوب ديال كيقولوا له ثوب خشن ولا هادو راه قشره ديال البيض، يعني كنلصقوهم بالكولا ديال الخشب اللي كنت اللي لصقت بها البريو. المهم دابا نوريكم هاد الطريقه هذه وكيفاش تشكلوا الاوراق وكيفاش تشكلوا الورد. المهم دابا نوريكم هاد الطريقه هذه. المهم دابا انا صايبه غنصبغها حداكم ونوريكم كيفاش غتجي الشكل النهائي ديالها، ومن بعد نوريكم هاد ديكور كيفاش تستعملوه في المنزل ديالكم، كيجي زوين وكيجي رائع. المهم انا غنصبغها حداكم، غنجيب الصباغه وغنفتحها. المهم غندير هاد الصباغه، نجيب شيته نقص الصباغ. المهم واخا يكون يبان لكم بانه راه مغلوق، راه عندي له واحد الماده ديال توشان كلو هي اللي عندي هنا. هاد الثوب هذا كيشرب الصباغه، يعني خصها جوج ديال الكوش، يعني الكوش الاولى الصباغه ونزيدوها الثانيه، يعني نديروا لها جوج نخليوها حتى تيبس وعاد نديروا الكوش الثانيه. انا ان شاء الله عاوتاني نطبقها معكم بالمراحل ونشرح لكم كيفاش ديرتها. المهم انا بغيت نكمل معكم هذا الديكور هذا. ندخلوا هذا نخليها حتى تيبس وعاد ندير لها توشان كلو. ان شاء الله راه نصايبه معكم هاد الديكور هذا، ان شاء الله نصايبه معكم يعني. المهم دابا انا بغيت نكمل هاد اللوحه هذه ومن بعد نصايبه. البنات، انا رجعت معكم ملي يبس هاد الكيسان اللي فيهم بريو. هانتوما شوفوا البنات كيفاش يبسوا، يعني واخا يكون ديروا يداكم ما يطيحش، يعني تبتناه مزيان بالكره ديال الخشب، يعني باش كيتثبت مزيان ما كيبقاش يطيح ديك البريو. المهم البنات دابا نوريكم كيفاش نزينو. المهم غندير البيستولي نخلي نشعلو بعدا وعاد ندوز ندير هاد السينتاز
شي وحدين غندير لهم السيمتات وشي وحدين ما غندير لهمش السيمتات، وغندير هاد الحجيرات هادو اللي وريتكم. المهم شي وحدين غندير لهم السيمتات، شي وحدين ما غندير لهمش كما قلت لكم. المهم بحال هذا غندير فيه سميتو السيمتات، يا اما كيبقى اختيار ديالكم بالنسبه للتزيين، كيبقى اللي عندكم واللي طحت له شي فكره اخرى يعني يديرها. المهم انا ندير هذه الفكره هذه، وانتم كيبقى اختيار ديالكم بالنسبه للتزيين. المهم غندير بحال هيدا. المهم نجيب بيستولي باش نثبت. المهم نزول هادو من حدايا باش تشوفوا معايا، كيفاش نقطعو. نجيبو الكرة نتوما البنات. دابا نلصقوها في البلاصه اللي لقينا بين السيمطه، يعني هنا نلصقوها. نتوما البنات وغنديروا حجيره اي لون عندكم، يعني اي لون، ماشي ديروا هذا اللون هذا. غندير نتوما البنات كيفاش كيجي. هذا هو الشكل الاول. المهم كيبقاو هاد الخيوط هادو نقيوهم.
الكيسان اللي درت مطلقه الخشن. المهم دابا نوريه لكم كيفاش كيكون هذاك الثوب. المهم دابا غندير له هادي غنديرها له ديال توشانكلو، يعني البريون، هذا البريون. المهم انا نوريكم كيفاش غنديرها. يا اما تجيبوا شيته هكا رقيقه ولا تجيبوها يعني اللي كان عندكم. كنديروا بحال هكا باش ما يعطيناش ديك البريو كثيره، كنديروا ديك هيدا وعاد نديروه في شي كاغيط ولا اللي كان عندكم، يعني كاغيط. يعني غنديروها في هاد الورد، يعني في الاوراق، وهاد الورده هي اللي غنديرو فيها. اما هذه غنخليوها هيدا في اللون الاسود، يعني ما نغيرولاش اللون ديالها. هو ما تكتروش منه حيت هاد توشانكلو يعني مجهد. بالنسبه للشموع يعني درتها هادوك ديال هادو اللي كيتباعوا دايرين. هادو البنات اللي درت، هادو هما البنات اللي درت. كنتمنى يعجبوكم هاد الكيسان، اولا ديروا البنات دوك الشموع ديال اللي كيتباعوا بدرهم. هادوك كتذوبوهم وكتعمروا بهم الكيسان ديال الشموع، حسن ما تبقى ديروا ديك هاد اللي وريتكم انا دابايا. كنتمنى يعجبكم هاد الفيديو وهاد الفكره اللي عملت لكم. وهادو هما هذا هو الطابلو ديالي اللي صوبت معاكم، اللي درت له الصباغه وتيشانكلو. هي هذه. كنتمنى يعجبكم، وان شاء الله دابا نصايبوا معكم ونطبقوا معكم بمرحله بمرحله. وبالنسبه لهذا الطابلو غندير له الكادر، نهار ملي ندير له الكادر غنصوروا لكم ونوريكم كيفاش جا وغنعلقوا وغتشوفوا كيفاش جا. يعني كيجي زوين في المنظر، وحتى المواد اللي خدمت بهم يعني ماشي مكلف. المهم ان شاء الله دابا نطبقها معكم. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو. المهم انا نطفي لكم الضوء تشوفوا كيفاش كيجيو في المنظر. كيجيو رائعين في المنظر. نتوما البنات، ولا عجبوكم كتبوا لي في التعليق وديك الساعات نجاوبكم. نتوما البنات كيجيو زوينين بزاف، وملي كتطفيو الضوء كيعطيو واحد المنظر زوين بزاف. نتوما البنات
كيعطي واحد المنظر رائع. المهم جلسة رومانسية ياك البنات. المهم كنتمنى يعجبكم هاد الكؤوس ديال الشموع. المهم وصلنا لنهاية فيديو. ما سخيتش بكم ولكن نهاية الفيديو. المهم البنات اذا عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش ديروا لي لايك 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 البنات، لايك. واللي اول مره كيدخل يشوف القناه ديالي ما ينساش اشتراك ويفعل الجرس باش يوصلكم الجديد، ولي فيديو ديالي تبارطاجوها مع حبابكم ان شاء الله. ما نطولش عليكم البنات، دابا نقول لكم مع السلامه الى الفيديو المقبل ان شاء الله.